انا الدنيا هذه بنيتي ما ربحت فيها حتى شيء كان بناتي، والله ربي يفضلهم لي، من غيرهم هما ما نجمش نعيش فيها الدنيا، وهما ما غيرك ما ينجموش يعيشوا زاد، وربي يعطيهم الوقت الطيب. ونقول لهم نقول لهم ربي يفضلكم وربي يخليكم وربي يرزقكم كيما انتم متكفلين بيا وربي يخليكم لي. امي العلوش زادوا في 100 دينار اتحاد الفلاحة، كيفاش يعمل الزوالي السنة؟ هو بطبيعته في سير الايام ماهوش ياكل فيه الزوالي، جيت على العيد، العيد يكمل ما يشريش. انت السنة باش تعمل؟ صعيب ياسر زاد انا نعايد السنة. التونسي فما اللي يرهنوا رواحهم ويمشيو يعايد. فما اللي يحب يرهن روحه. بالنسبة لي انا ما خلطتش ما نعايدش بنتي. كيفاش عامله في قفتك خرجه؟ والله انا ما نخدمش في الدار وراجلي متوفي وبنياتي هما اللي يصرفوا علي. الله يرحمه. بناتك يخدموه؟ واحدة يخدموا، واحدة معرسه وتعاون فيا، والصبيه اللي هي معايا تو في الدار. تعيش انت وبنتك في الدار؟ ايه. قفتك معناها نقولوا الغلة وليت تغزر لها وتتعدى. لا الغلة هذيك ما نحكيوش عليها كما قلت، نغزر لها ونتعدى. بنتك خالطه مع مصروف الدار، مع انت ما تخدمش؟ هاني قلت لك تعاونها اختها شوية وهكا كان ماشيو في الدنيا طريف طريف. توا التربية صعبت surtout في الصغار. بنتك كيفاش؟ est-ce que صحاب معاها، صعيبة معاها، كيفاش معاملات؟ لا لا انا بناتي الزوز صاحباتي وبنياتي. كيفاش ربيتهم؟ ملي صغار هكاك ثقة بيناتنا ومعناتها الحمد لله يا ربي جاوني بنيات باهي. الحمد لله. بناتك يعني فما مشكلة يجيوك تقول امي راهو صاروا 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 صار، تجي تصب لك اخر النهار كي اي طفل. ابوها لا يرحموا هكاك زاده مع بناته، مش شكل عنيف ولا لا لا. كنتوا الوالدين اللي ربحتوا صغاركم. انا الدنيا هذه بنيتي ما ربحت فيها حتى شيء كان بناتي. كان نقولوا لك وصل message لبناتك؟ نقول لهم message من غير ريت الدمعة في عينيك، بناتك هما كل شيء. ما فهمت message. قليل وين تلقى دمعة الأم هكا تهبط على تربية بناتها الصالحة، أنت تربيتك صالحة، أمي normalement تفضح. والله ربي يفضلهم لي، من غيرهم هما ما نجمش نعيش فيها الدنيا، وهما ما غيرك ما ينجموش يعيشوا زاد، وربي يعطيهم الوقت الطيب، ربي يرزقهم والله ويخدموا عليا بناتي وياخذوا بخاطري وكل شيء. message ليهم يشوفوا أمهم. نقول لهم نقول لهم ربي يفضلكم وربي يخليكم وربي يرزقكم كيما انتم متكفلين بيا وربي يخليكم لي. هما ملي بوهم حي يعاونوا، وكي توفى بوهم زادوا تكفلوا بالكري والماء والضوء ولاهين بيا. يعني هما déjà ربحوا الجنة الحمد لله، العباد تبدا تحوس معرسه والصبيه. ربي يفضلهم لك وربي يفرحك. عايش عايش.